اخوان، اطالب وناشد محمد شياع السوداني، اطالب وناشد ام اللول. هذول ايش دخلوا؟ قصدي اطالب شركة بوبجي يلقون لنا حل. يعني ما يصير هيك والله. يعني دا يحسسوني مسوين هذا التحديث بس للمحترفين. يعني ما تقولون اكو ناس يلعبون تقييم. تخيلوا انا جاي العب تقييم ونازل هاي المنطقة اللي بالجو مكيف، يعني اذا متت ينزلوني ماكو مشكلة، يعني اذا تموت ما ينزل تقييمك. اشو اول ما نزلوني الشركة نزلوني بنص squad كامل، يعني حتى ما لحقت اطقهم طلقة. اشو كل واحد من صفحة يضربني، واحد ب UMP والذاك ب AK والثالث بدبس. تخيلوا شايلي دبس، ولا كلهم يضربوني سوا. الله وكيلكم زرفوني زرف، بحيث من قوة ال damage وكثرة الطلق والخبصة اللي صارت حتى اللعبة طلعتني قالت لي اطلع. والنوب قلت يلا عادي، كان ادخل لكم اللعبة النوب والقي لكم لاعب مزروف زرف خطية هو.